عليكم حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راني جيتكم مع فيديو جديد تاني ان شاء الله عن كيك نشربوا به قهوه مع العشيه، نقصروا عليه مع وليداتنا مع احبابنا اللي كتبه ربي. المهم نبدو مع لي زانغريديون. ان كيك هذا ان غاتو يسابيل ان كيك او بوم. ديجا غادي تقولوا بوتيت جي ديجا في ان فيديو ان كيك افيك لي بوم. هذاك لو كيك اللي درته ديجا سي فارسي. هذا ان كيك او بوم غير على الاكستيريور، غير في الوجه، غير من الفوق ويطيب مع في الكوشه او ميم طون. و لي زانغريديون سي ديفيرون على لو بروميي كيك اللي درناه بوم فارسي. دروك تاع اليوم عندنا بسم الله نبداو بلي زانغريديون. عندنا 3 حبات تفاح، 3 بوم. عندنا هنايا 400 غرام دو فارين. عندي هنايا 150 غرام دو يايورت لو غو او شوا كما تحبوا، فاني ولا ناتور ولا كما تبغوا. هنايا عندي 200 غرام دو سكر كريستاليزي. عندي un sachet de levure, un sachet de sucre vanillé comme d'habitude. عندي 200 غرام دو huile هنايا. عندي 6 œufs. هاهنا راكم تشوفوهم، خليتهم لكم باش تشوفوا بيان. 1 2 3 4 5 6. J'ai séparé les œufs. Le blanc d'œuf il est là et le jaune d'œuf il est là. وعندي le zeste de citron. Voilà. نبدو ان شاء الله. الاولى نبدو بالبلون ديف، هو الاول نطلعوه مع السكر كما قلت لكم. ديروا لو جون البلون ديف هنا مع قرصه تاع ملح سي لو سال. فوالا نديروها في البيتر تاعنا، ولا عندك ان باتور ديري ان باتور. فوالا ديريها الدور شويه ان تي بو كالكو سكوند وتبدي ديري معاها 200 غرام تاع السكر. السكر ما تقيسيش ديريكت، ديري بتيت بتيت حتى تطلعي البلون دير تاعك بيان كوم يلفو. سمعتيني؟ بون ونديري معاها ديجا راني وريتكم هذه لا روسيت لي زوغ غاتو. غادي ندير سكر فاني هنايا هكا ميلونجي بيان مع السكر avec le sucre, 200 g de sucre اللي قلت لكم مع un sachet de sucre vanillé. نزيد شويه انايا البيتر تاعي منها. دروك نبدا ندير السكر تيت تيت. دونك انا كيما قلت لكم درت البلون داف راهي البيتر يباطي فيه مع قرصه تاع الملح. غير غادي ندير ديك لاموس تاعه بيان ونبدا ندير السكر 200 غرام دو سكر مع سكر فاني. فوالا دروك غادي نبدا ندير السكر تاعي كيما قلت لك بتيت بتيت، ما ديريش ديريكت. فوالا كيما هكا نحبس شويه نخلي ثاني نضربه بيان يباطي بيان لو بيتها. بون انا غادي نكمل هكا كي نطلع البلون دير تاعي بيان كوم يفو نوليكم باش نولو نديرو الجون دير عليه. فوالا كيما قلت لكم هاوينا نوريكم كيش ولا شوفي طلع لكم كيما هكا ناشف وكاع. دروك غادي ندير عليه البلون دي الجون ديف. نعاود بالله خلي توجور تاعي لا ندير غير في 2 ولا 3 ونبدا ندير الجون ديف تاعي مع لو زيست دو سيترون. بالعود نبدا ندير بالحبه من هكا حتى ميلونجي لي كاع مليح. شوفي هذيك الحبه الاولى نورها البيتخا ديري لا دوزيام غادي تكونتيني هكا نكمليهم لي 6.
الجون ديف مع البلون ديف، دير عليه داك الزيت دو سيترون. ومن بعد نرجعو باش نديرو تاني الزيت. الزيت تاني كيما قلتها لك بليزيوغ فوا، فالي با ديريه ديريكت، ديري تاني بتي تابتي حتى طلعي الكاطو تاعك يطلع بيان كوم يلفو. فوالا اوكي. نشوف الفاكهه تاعي لا طلع مليح ميلونجا. ونبدو نديرو الزيت. فوالا ديريكتومون باش نبدو نديرو الزيت تاني غير بلا كويير. فوالا كيما قلت لكم. شوفوا ها، شوفوا طلعت الجون دوف مع البلون دوف مع لو زيت دو سيترون مع السكر فاني. فوالا شوفوا لازم يكون كيما هكا يهودلكمش كاع. دونك انا شاني نعاود نرجعه في البيتخان وندير الزيت ها هكا. نقلات هذه باسكو سا مي جين بعد كي نبدا ندير الزيت. فوالا غير بالعقل باش الكاطو تاعكم يجي خفيف ويجيكم علامه وطالع. هذا باغ لا كويير وديري. هيا انا كي نكمله راني نوليكم. فوالا كيما قلت لكم كملنا مع الزيت. غادي نحبسوا البيتخان تاعنا نديرو دابا هكا. فوالا تشوفوا فيه كيما قلت لكم ديروا لي زيتاب اللي قلت لكم عليهم. وغادي نخرج لكم علامه لازم يكون بيان رومونتي. فوالا كيما قلت لكم هاك تشوفوا فيه كي درنا الزيت معاه ها هو يجي بيان رومونتي. ها شوفوا. دونك انا اش غادي ندير هذاك اللي عرفت اللي قلت لكم انا درته اون غو دو فريز. وانتوما لي غو فو شوازي كوم فو فولي. فوالا راني درت هذاك اللي عرفت كيما قلت لكم. دوك نخلطه غير بشويه خلطوه هكا باش ما تطيحوش البيض تاعكم. نقولها لكم 10000 فوا طون نقولها لكم. فوالا كيما قلت لكم باش البيض ما يهبط لكمش طلعوه كي من هكا. فوالا دروك صايت خلطت هذاك اللي عرفت اللي درته. دونك شنو غادي نديرو لا فارين تاعنا ومن بعد نتلهو بالتفاح والجوي دو سيترون راكم تشوفوا فيه هنايا. دونك لا فارين تاعنا قلت لكم عندي 400 غرام دو فارين. تو ندير معاها ان ساشي تاع 11 غرام de levure chimique, pardon. ها tout le temps نفوتها في الباسوار كاش حاجه ولا نيفيتوها. بسم الله. نديروش كلشي ديريكت tout le temps ديروها اون دو فوا ولا اون 3 فوا باش تميلونج بيان لا فارين تاعكم ما تكونش هابطه لكم من تحت. راني درتها لا دوزيام بارتي تروازيام هاي وينا صاي. هذه 400 غرام تاع فارينه كاع ديريها 400 غرام دو فارين ديريها كومبلي تنقصي منها ما والو. فوالا ميلونجي كلشي. وجدي المول تاعك تجيبيه دهنيه وديري لا بابيتيسون كوم دابيتود وتفرغيه. ومن بعد وجدي التفاح تاعك. بون انا غادي نميلونجي بيان ندخل لا فارين بيان في لاباط تاعي ونوريكم من بعد ان شاء الله. فوالا احبابي اني وليت لكم ها المول تاعي انايا اللي وجدته هذا هو. دروك غادي نفرغ فيه لافارس تاعي لاباط باردون. هاهي وينا كتشوفوا كي ولات. نديرهاش كاع باسكو غادي تيطونطي تجي بزاف تجي يخرج لك زاكي. كي ديري هذيك سي اف تخرج لك بيان كوم يلفو. تطيف عليها لي بوم تاعنا.
نديرلها كيما هكا. ها نحطها منا دو كوتي ونجيب الكوم تاعنا نقوهم. فوالا حبابي انا نقيت انا التفاح درته في السيترون، جو دو سيترون شفتوني هنايا عصرته ودرتها عليه. دروك غادي نجبدهم من السيترون من جو دو سيترون، نبدا نديرهم دي طرونش. فوالا ها هنا جو دو سيترون راك تشوفوا فيه جيسبر. لا دروك غادي نديرهم دي طرونش. الفوق ديجا تاعنا راه شاعل على 180 ديغري وخلاتها صافي بريس 10 مينيت. فوالا كيما قلت لكم حبابي، ها هي وينه درتها في الجدار تاع السيترون. هذيك لا فاس اللي بقات لي شويه درتها فيها انتي مول كيما هاك جيسبر راكم تشوفوا كلشي. ها وينه دونك انا غادي ندير كاع لو تور كيما هكا نوريلكم. بون قبل ما ندخل الكوشه ندير له السكر تاع القرفه. ها هو وينه ها قدامكم، ونولي لكم قدام ما ندخله نولي لكم نفهمكم. فوالا ها وينه شفتوهم للزوج، ها الكبير وها لو بوتي. وعندي هذا السكر دو كانيل غادي نديره من الفوق. دونك لا عندك سكر دو كانيل ديريه، ولا عندك غير كانيل وحدها اون بودر ديريها من الفوق. هذا سي لو شوا تاعك، ولا ما ديري والو ما ديري والو. دونك تحكمي هذا ديريه كاكي من هكا تعطيك باسكو واحد لودير وواحد لو غو مانيفيك. روعه روعه روعه. فوالا فوالا تاني لو بوتي. وتدخليها كيما قلت لك الفور تاعك تشعلي على 180 درجه 180 دغري بوندون عندك ماكسيموم واحد 20 25 مينوت وتخرجيها. فوالا ومن بعد تعاودي تشعلي عليها من الفوق تتحمر شويه وتخرجيه. فوالا نتلاقاو من بعد ان شاء الله من يطيب. فوالا حبابي هاي خرجت، شوفوا كي خرجت دايره ما شاء الله غير نادير. راك تشوفوا فيها جات طالعه ما عندنا ما نقولوا. لي بوم كاع مستفين من الفوق. دروك انا كي خرجتها بالدم راهي حاميه. عندي هنايا كونفيتور حميتها شويه درتها شويه ليكيد غادي نفوت عليها كوم انا باج هكا باش صابغي. و اون ميم طون تروينا شويه هذيك هذوك لي بوم. فوالا نفوت كاع فوقها كيما هكا كيما هكا. وندير فوقها نزيد تبغي تخليها سامبل. وهذاك اللودر تاع داك القرفه مع تاع داك السكر ما نقولكم سي با لا بين. نخليكم نتوما ايماجينو وحدكم في رسالكم كي ديروها ان شاء الله. انا قلت لك خليها تبرد مليح على غردها ومن بعد نقسموها مغصو ونشوفوها حباباتي من الداخل ان شاء الله كيما جات. اوكي الي بالصحه من بعد. ولا حباباتي فوالا هذاك لو بتي مول اللي درته تشوفوا فيه حتى هو خرج علامه غير نادير. درت له تاني هو الكونفيتور من الفوق لي ايطاليا افيك الكونفيتور تشوفوا فيه. غادي نشربوا قهوه ان شاء الله شهيدكم في الجنه. فوالا تشوفوا فيها شوفوا كيفاش راكم ندير لكم بلاصه طاس راكم تشوفوا فيها. ها تقولي قطن. فوالا نقسم لكم. ها شوف لا عاد حاميه. فوالا هيا كلوها بالصحه. لا بروشين فيديو ان شاء الله. تاني ما تنساونيش لايكو كومونتو. هيا السلام عليكم على بروشين ان شاء الله. بارك الله فيكم.